ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تخاطرتي مدبات فنكل إير ميديا كميتم سيو نلوم ربوع سلسة تحساس بالكو بكالاي تحست مدبات قريب لخو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرى تخاطرتي بتي قدام عين ريا قداس زعبا مس انفلم حدا كابتي نسرعات بلتقنا عبيت بدوتاتن عقل صبتن چنقتن فتيرلو زركب زلو قداي نيرتراوي أم محبراوي مراقبيتات روسو كدنونون كسعرون سلزيكاليو بلتقنا مليونات دولارات بمفساس كابكلت تشيح كساب شوعات تشيح دولار زخفلو لعلي سلاسة إيتيبياوين أبدتفلا لهاقرات زسلطنو كامون نايرقع عبيتي مراقبيتات بوليتيكانياتات غازيتانياتات أنتار حزبن منكسن إيرترا سليفو نيرتراوي كدنون يكالن إيرتراوي نتا أنتار حزبن هاقرون زمجة تجابوتات أم محبراوي مراقبيتات وحلول بزخنا من قدي ملؤ بملؤ مكيتنا فشلنيو زركب زلو حجقا عقل زتابة سرعات بلتقنا لعلي كلتا ميتش حزا عقل سبات أم محبراو مراقبيتات أسلفو يركبالو إيرتراويان نتوم سلاسة شح زتسلفو ملؤ بملؤ كابسرح وطاي سلز قبرناهم توسختي كلتا ميتش حمتيوم نعومون الناقوش مدنايمن الناداخمنا يميننا نركب زلنا كبرى تغطاتلتي فنكل إير ميديا إيرتراويان أم محبراو مراقبيتات نقبرو زلنا أقداس مخته بغالاتون زقلت أيكونن إيرتراوي أو تاقرات زركب زقبرو زلو مخته أبوت أخوينو أوش تاقر زركبو بسولات إيرتراويان منسيات أب تاريخن جبتن حقتاتن تمرقشهم ناتن بحرن أفدق بحرن زبحال زلو عبود ناي كتر حلمي زهبو زلو قبر ملسون أزيو زنادن نفسو كف إيرتراوي كتبابعهم زقبانيو زحاد صار فيديو نكتات الله نوعلو حنت كلمة بزروا ناي أولى على مالتي راس ألولان تكسو قاي بحر የኢትዮጵያ ሉዓላዊ ድንበር ሆኖ ኖሯል ይኖራልም ራሳቸውን ያሉላ ልጆች ብለው ደግሞ የሚጠሩት ሰዎች ወይም ደግሞ እንደ ትውልድ ራሱን ያሉላ ትውልድ ብሎ ይጠራ የነበረ ማህበረሰብ ከዛ በኋላ ወደ ስልጣን በመጡበት ሰዓት ላይ እንደዛ ራሱን ዲፋይን አድርጓል ወይ የሚለውን መጠየቅ ያስፈልጋል። አሉላ ወሰኑ የኢትዮጵያ ወሰን ቀይ ባህር ኮይኑ ይነብርን ዝብል ድምጽ ወላ ፕራይም ሚኒስተር አብይ ናይ አሉላ ፈረስ ኣብ ቀይ ባህር ይሰት ነይሩ ገለ ኣነ ዝገርመለይ ናይ አሉላ ፈረስ ባህሪ ናይ ኣብ ባህር ዝነብር እንስሳኒ ወይ 3 ፈረስ 4 እግሩ ኣብ ባህሪ ከም ባህሪ ዝሰቲ ፈረስ ተራይ ይፈልጥኒ አሉላ ኣብ ገምገም ባህር ብቻ አይፈልጥኒ እዚ ታሪኻዊ ዝተፈላለዩ ታሪኻዊ መርትዕታት ኣሎ ድሕር ምፍራስ ኣክሱም ኢትዮጵያና ባህር ተቀልቂላ አይትፈልጥና ኢትዮጵያ ተባህላ ነበረት ናብ ሽዑዋን ትዛዝ ነበረት ናይ ኣክሱም ያኔራ ወይ ድማ ታሽዑ አቤሲኒያ ተባህል ምድሪ ሓበሻ ተባህል ነራ ኢትዮጵያ ድሕሪ 1898 كسب شجع تمتار 44 تمسيتا مالتي إثيوبيا تبال هاجر بحر بزيها أي تفلتني دحر من فراس أقسم ما إيرترا رسوز قال مزات نيرو ويد ما جزءات نيرو مدرب بحر زبال مدرب بحري مرب ملاش ندبلنا نخيل مالتي رسوز قال أوتونومي نيرو قالوا لا يورد أمر نيرو بحري بزيها أي تفلتني مالتي بدحر يدما مزات ناي جبت متي ناي تركي نا جبت طليان دبله كون دحر رسوز قال إثيوبيا ترى عندي بتاريخ البحر بتي حتى تفلت كاب تزيحكا وفيدريشن كاب 50 كتن كسب 9 حد مالتي ابز حجي توم تنتن في الله لما نتقار كمهر متكون لازم فترو في الله افرق بدو زبلا مالتي دك قالوا لنا ندولو ناي قالوا لا صراحه ግን زي غبر ابسطان مسموصو في الله لما ناي هي ودك بالي ابسطان مسمص هي ودك ات قالوا زغبرو ግን ነው አይገበርን اجي 00ውን እቲ ዘሎ ፈኸራታት ኤርትራ ጥራይ ዝከኑ ናይ ትግራይ ህዝቡ ኾኑ ክርዳና ኣሎ ማለት ነው ሊቃል በቃሉ ናይ አሉላ ደቅ አሉላ እንዳበልና ግን አይ አሉላ كبرى تغطاتلتي كم زابز فيديو كنكتاتلون كنعزبون تتنحنا كم زيوم عينت إيرتراوين بسولات منسيات نتب سب سلطان سرعات بلتقنا زقبر زلو عبود منقسقاس تاريخن حقتاتن شبتتاتن تمركشهم كم زي عينت ملسن قبر ملسن كهبخلو نسرعات بلتقنان مراقبيتاتون حدا كابتي عبد بد زأتولهم قدايو إذا كم زي عينت مدبات حيلو كغتل كم زلو بزا أقاطامي ملختنا نحلف
كبرى تغطاتلتي نابتي كالاين ريا قداس زعبا مستنسجر عشل مرحي إثيوبيا أبي أحمد سرعات بالتقنان كاب سلطان كإلا يلوهم زبل زتفل عليه قوسقاسات أما حبرا مراقبيتات كاب تمال جميرو إنا تخيل يركبالو إتا عزيز قرن قداي نزيز قبر زلو قوسقاسات زمرحو زلو مراقبيتات ناي كل الأرومو قانومي تولتي كل الأرومو عشل مرحي إثيوبيا أبي أحمد سرعات بالتقنان كاب سلطان نخورد لكع كمتي ناب سلطان زمتانايو بعلنا كنوردو ينازبل شروحات أقدمهم يوم قوسقاسات الناكعدو زركب زلو أبز وط زلو قوسقاسات أبز حزنان ركب زلنا ورحة عساس واغان دادي بسلاسا ميتاويت كوسقيو إلكتريك ناي سلس تعصف واغاتات كوسقيو بر ناي مجزعامتاتو بعصر تحد ميتاويت كوغودليو إزخاني إثيوبياويان مليسو نابزخة فقطوا عزق تزوتيو سرعات بالتقنا إذا وثق نايزة فلالي هلقت نجراتن أول جلوتاتن مقبار كأخلو أبصر راح تنياتات منجستن كابوت كلاتن زجبر زلو كرتن نايجبر تكبراتون حدا كابتي نهب إثيوبيا عقلت أيبلو زركب زلو قديات مخانب مغلات لك عكمتي أبكين يزتراي نعبن عقرقرن إثيوبياويان ناب قرناتات موتا نسرعات بالتقنان عشان مرحنا يتهجر أبي أحمد انت خيلهم كاب سلطان كاليو انت زي كوينخا أبتا هاجر أقات يمزركب زلو قطواوي كلولاو سرعات بالتقنان خفتحو قابل عليهم تغططات كايديو كمزا عينت بزتفلالي نقراتن بزتفلالي مدباتن زستساناده نمحبراوي مراقبيتات يعلق زركب زلو بفلايكا مراقبيتات نايكل الأرومو أبقات فيسبوك عبيت ساعب تزلوهم كم بعل فين بوست زاموس اليوم نزل صحفات النظر قحوة زركب زلو قبل العيش المرحي إثيوبيا أبي أحمدن منقص نايتهاجرن كابجين أبجين تغططات النابرتعن النحيلن يخيدالو إذا حجي زقبر زلو قوسقاسات حزبي إثيوبيا بفلايكا أب عبيت كتموتات نايتهاجر زنبر حزبي حابيرو ناب قرناتات موتا أنصار منقص نايتهاجر تقاوموتات كلا عليو قوسقاسات زكير زلو أب حصرت وانات أبي إثيوبيا عبيت معبالتات كنعزبينا كم بعد جوهر محمد زامسلو طلوت بوليتيكانياتات نايتهاجرون نزز قبر زلو كم زعنت أوش إثيوبيا قوسقاسات إنا دقف ويوم زركب زلو صحاي سرعات بالتقنا كاب جينا بجي إنا عربتن إنا طفئتن تخيد الله كبرات غاتلتي نابتشال ساين ريا قداس زعبامس إنسجر إمارات تبال هاجر نزوبا قرن أفريكان مايات كيع بحرن إنا وقتون إنا ربشتونيا تركب زلا حبرات إمارات عرب أب سودان تقبرو زلا متقتاو نزبو سودانن منقست سودانن كساب كندي أب عزقتن كلولاون يتي ويركب كمزلو وقع جبح أب زيناتات نغربون أم محبراوي مراخبيتات نكاتاتلو زلنا كنتاتيو حبرات إمارات عرب بزيكازي أب يمن تقبرو زلا متقتاون يمن كساب حجي كسانت زبالي أبان بحبرات إمارات عرب زدقفو عطوات حيلتات نحد زباكو كوتاترو حيال كينات يكايدو لأبزلو وان ساعتن سعود عرب بز قداي تشاغيلا لعلوت والتهدرين أزستان نايتتا كلاتان لومي نابي مناقنعا تركبالا إزخا أب منغو حبرات إمارات عربن سعود عربن أب مريت يمن زي كتاوي كيناتن قطماتن ككاد زلعالة تخلطات كمزليهم تأبتاباتن وغناتن نزو قداي زتفلالي تنتانتاتن مغلتيتاتن إنهابو زركب زلو دوباوي مسجاجر كونسل بإمارات زدكف عطق حيلي نايمن هدراموت نزبها الزوان محازيو سفيح متكعتاتا كايدو زركب زلو بزيزا كايدو زلو قوسقاسات كا نمول يمن كوكوزاتر عامتات كم زلو النار أين ناقس قسانيو زركب زلو سعود عرب بزو قداي تشاغيلا نزل على وتهدراون تاون سب مزناي تهاجر لومي نابي مناقنعا تركبالا لومي ميجر جنرال محمد بن تمريحهم جملة على واتساب سلطان ناي سعود عرب ريان معرف نفرتي كم زاتويو أباتن زيناتاتن زتقاس زلو أب منغو سعود عربن حبرات إمارات عربن بزتفلالي نقرات زمبقسيو مسحابات انحنالون إذن كلتا هاجرات أب قداي سودانن يمنن كساب حجي كساب معي كالان إذا حجي سعود عرب لعلوت أكالات ستان كمون وتهدوين أزستان نابي من ليخاتلو تركب زلا كنتات نوتهم بحبرات إمارات عرب زدقف زلو عطوات حيلتات زكايد وزلو قسقاسات بيناي من قدي دوكتا بلوم كمتخل نسب مزي نايمن زررب نمكياريو عبدالومي تزرق حزر كبزلو زتفلالي سلطات دوباوي مسقاقر كونسل زبهال عطوق حيلي ناي حبرات إمارات عرب مكاينن أطواراتن
ኣብ ግንኙነታት ናይ የመን ከርኢ ከም ዝተራየ እዚ ኸ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ብቐጥታ ኣብ ጉዳይ የመን ኢዳ ተወቱ ከም ዘላ ኣብታ ሃገር ዝርከብ ዘሎ ጸጥታውን ወተሃደራውን ኩነታት ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ትሕቲ ቁፅጥራ ንምእታው እዚ ሃገር ቀሊል ዘይበሃል ተራ ትጫወት ከም ዘላ እዩ ምስ ጉዳይ ቅርበት ዘለዎም ወገናት ስእልታትን ቪድዮታትን ኣታሒዞም ኣብ ልዕሊ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ክስታት ዘቕርቡ ዘለዉ እዚ ሃገር ንዞባ ቀርኒ ኣፍሪካን ማያት ቀይሕ ባሕርን መመሊሳ ናብ ሓደገኛ ኩነታት ተምርሐላ ስዑድ ዓረብ ንዘለዋ ጸብለልትነት ተጠቂማ ኣብ ልዕሊ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ኣብ የመን ይካየድ ኣብ ዘሎ ኩናትን ዕግርግርን ላዕለዋ ኢድ ሒዛ ክትወፅድያ እዘን ክልተ ሃገራት ኣብ ዘካይዶ ዘይቀጣው ኩናት መነንያ ክትዕወት ሓቢርና ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና እዚ ኣብ የመን ዘካየድ ዘሎ ኩናትን ዘይቀጣዊ ምትእትታው ናይ ሕብራት ኢማራት ዓረብን ስዑድ ዓረብን ንዞባ ቀርኒ ኣፍሪካን ማያት ቀይሕ ባሕርን ጽልዎ ቀሊል ኣይኮነን ብፍላይካ የመን ምስ ሃገርና ኤርትራ ዘለዋ ቅርበት ንዓና ንኤርትራውያን ብተዛር መንገዲ ዝጸልወና እዩ ናይ የመን ኩነታት ሕብራት ኢማራት ዓረብ ኢዳ ብምትእታው መሊሳ ናብ ዝኸፍ ኣንፈታት ትመርሐላ ማሕበረሰብ ዓለም ነዚ ናይ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ምትእታው ደው ከብሎ ዝተፈላለያ መራኸቢታት ናይ ሃገራት ዓረብ ጻውዒታት እናቕረባ ይርከብ ኣለዋ ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ ንሎማ ኣዳልዩ ዝነበርኩ ካልኣይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ዝጸናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ጽባሕ ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኹም ሸደቅሬ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ